بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، نتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله اللي درتو باش نشرح لكم فيه برنامج كيبيك للهجرة اللي معروف ب programme travailleur qualifié، اللي هو البرنامج اللي جيت به أصلا هنا لكندا. هادشي علاش قررت ندير هاد الفيديو باش نشرح لكم هاد البرنامج ان شاء الله. هاد الفيديو ان شاء الله غادي نقسمو تقريبا ثلاث محاور. نهضروا في المحور الاول ان شاء الله على الشروط ولا الاعتبارات ولا الامور اللي خصكم تاخذوا في عين الاعتبار باش تدفعوا لهذا البرنامج. Après غادي نشوفوا المرحله الاخرى ديال كيفيه تقديم الطلب، باش ندوزو للمرحله الثالثه الاخرى اللي هي شنو من بعد ما كيتقبل الطلب ديالكم ان شاء الله. وقبل ما نبداو la vidéo ان شاء الله، بغيت نقدم لكم واحد النصائح. ولا باغي يدفع لشي programme ولا باغي يجي لكندا هنا، ما كاين لاش ديروا محامي. هذا بالنسبه للراي ديالي، ما كاين لاش دير محامي، تخسر فلوسك في محامي. انا كنهضر من التجربه الشخصيه ديالي، المحامي ما غادي يزيدك والو، ما غادي يفيدك بوالو، غير كما نقولوا خسران الفلوس وصافي. المهم هذا الراي ديالي، parce que انا déjà درت محامي واستغرق ليا المجيء ديالي هنا، استغرق مده طويله. وكاين اللي داروا محامي ووقعوا في اخطاء كبيره. يعني مؤخرا سمعت انا واحد السيد وقع في واحد الخطا كبير، اضطر باش يعاود dossier à nouveau. المهم هذا الراي ديالي. النقطة الثانية ولا النصيحة الثانية اللي بغا نقول هو أنه باش تجي لكندا ولا تفكر تجي لكندا راه مشروع، يعني خصك تفكر فيه بطريقة جدية وخصك تعطيه الوقت، يعني ماشي غير جي وقول راه غنجي لكندا. خصك تفكر فيه وخصك تعطيه وقت، وخصك دير ليه ال préparation، يعني خصك ت préparer المؤهلات وداكشي ديالك مزيان. خاصك تشوف une fois تجي هنا خصك après اشنو غادي دير، يعني ماشي تجي هنا يعني كما كنقولوا توضر وما تعرف فين. خصك ال préparation ديال ال programme، يعني l'avant، يعني قبل ما تجي خصك préparation ديالها مزيان، تقاد ال dossier ديالك مزيان، يكون ما خاصو حتى شي حاجه. وكاينه الخطوه ديال après ملي تجي هنا اشنو غادي دير، باش غادي تبدا، فين غتمشي، يعني يكون الانسان ملم بهاد الجوانب كامله ان شاء الله. ونبداو la vidéo، الله يسر الامور. اذا النقطه الاولى ولا المحور الاول اللي قلنا غادي نهضروا عليه هو شنو هي الشروط ولا شنو هي الامور اللي خاص بنادم ياخذها في عين الاعتبار ملي يبغي يدفع ال programme ديال كيبيك. تقريبا كاين les points. النقطة الأولى اللي خاصك تاخد في الاعتبار هما les points، خاص يكونوا عندك les points. انتي كيبيك ولا مجموعة ديال المقاطعات الأخرى كتاخد بمبدأ pointage، يعني خاص يكون عندك واحد ال nombre de points باش تدفع لهاد ال dossier. وهاد les nombres des points كيتخادو بمجموعة ديال العوامل، منهم l'expérience، منهم l'âge، منهم les diplômes، niveau de scolarité، يعني بزاف ديال العوامل كيساعدوك باش تحصل على واحد ال nombre ديال points. وبالنسبه les mariés عاوتاني راه كيتزادوا عوامل اخرى، منهم ال niveau ديال المدام ولا ديال ال conjoint ولا conjointe، يعني ال niveau ديالها، واش كاين des enfants، واش كاين يعني des expériences. يعني حنتي بالنسبه لل célibataire عنده واحد ال nombre de points تقريبا شي كدا 40، وبالنسبه les mariés كاين شي كدا 50. يعني كل حاله ديال ال célibataire بوحدها وحاله ديال الاشخاص les mariés بوحدهم. هادو هما تقريبا الشروط، وهادو هما الحوايج اللي خاص بنادم ياخذهم في عين الاعتبار. خاصها كما قلنا خاص تكون واحد connaissance ديال اللغه، يعني تكون كت maîtriser شويه l'anglais، ال français، surtout ال français بالنسبه للغير الكبير تكون ت maîtriser ال français، ولا كانت l'anglais حتى هي راه كتعاون. يعني la plupart اللي شفت هنا تقريبا bilingue، يعني كيبغوا ال français و l'anglais. المهم كاين connaissances linguistiques، كاين l'âge، حيت كاين واحد tranche ديال l'âge كيعطيك nombre ديال points طالع بزاف، اللي من 25 35 تقريبا، هذا كيعطيك avantage. وكما قلنا l'expérience، وكتختلف الحالة كما قلنا بالنسبة لل célibataire و les mariés. هذا فيما يخص المرحلة الأولى. المرحلة الثانية، une fois المرحلة الأولى كتكون هي هذيك، كدوز المرحلة الثانية اللي هي باش دير la demande d'intérêt. باش دير la demande d'intérêt كتدخلوا لهاد le lien اللي غنخلي لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. كتكليكيو في le lien ديال Arrima، يعني ال plateforme ديال Arrima، كتكريو un compte، يعني كتكريو un compte normal بحال كيف les comptes الاخرين. خاصك يكون عندكم الايميل صحيح، انت هو فين غيوصلك الكود باش تكونفيرمي الايميل ديالك. يعني une fois كتكونفيرمي ال compte كتعاود تدخل باش تبدا la demande. كتدخل، ملي كتدخل كتبدا تعمر في les données ديالك. كاين les renseignements personnels، يعني المعلومات الشخصية ديالك كتدخلها. كاين les coordonnées، يعني l'adresse، les coordonnées بحال numéro la carte، بحال l'adresse كما قلنا، numéro التليفون، la ville. après كدوز المرحلة ديال situation familiale، يعني واش مجوج، واش عندك ولاد. كاين مرحلة ديال scolarité، يعني كدير ال niveau ديالك، les diplômes اللي عندك. après كاين ال parcours professionnel، يعني كدير اشنا هما الخدمات ولا l'expérience اللي عندك. après كدير واش عندك شي offre d'emploi من هنا من كندا ولا من كيبيك. من بعد كدوز ال connaissances، يعني ال connaissances en français، يسولوك واش عندك شي test ديال ال français. الا كنتي déjà دوزتي ال test وما مديباسيش تقريبا واحد العامين كتدير oui، ما عندكش كدير non. après ال connaissances ديال l'anglais حتى هي، ملي كديرها جميع هاد المسائل كدير consentement، يعني كتكوشي ديال بان المسائل كاملة صحيحه. وهنا بغيت نشير واحد النقطة لهاد consentement، يعني من الاحسن دير oui في كاملين، يعني تكوشيهم كاملين، حيت كاين فيهم شي سؤال كيقول لك واش انت قابل بان الارباب العمل يطالعوا على ال profil ديالك باش يراسلوك، باش هذا ما كان. يعني خصك دير oui في جميع les trois، خصك دير oui فيهم كاملين. ملي كتكمل هادشي كامل كتوافق، كدير enregistrer وكدير soumettre وكتكونفيرمي après. يعني خصك ضروري تكونفيرمي باش يمشي الطلب ديالك. Une fois كتصيفط الطلب كدير لي envoyer، عندك واحد المدة ديال عام تقريبا 12 شهر باش يجاوبوك. الا فاتت هاد المدة ديال 12 شهر وما جاوبوكش، يعني بحال اللي كتقول ال dossier تلغى، يعني ما مقبولش، يعني خصك تعاود تزيد دير une autre demande، ومن الاحسن تكون زدتي شي حاجة. الا جاوبوك قبل من عام كتبدا المرحلة الاخرى. وبغيت نشير بانه une fois كتكريي ال compte ماشي ضروري من وراها تبدا la demande. يعني une fois تكريي ال compte ديالك في Arrima عندك تقريبا واحد 2 mois ولا 3 mois باش تبدا la demande. يعني كاين اللي كيكريي ال compte دابا ويقول حتى الغدا باش نوجد الوثائق والمسائل باش ندير la demande. المهم تقريبا عندك واحد المدة باش دير la demande. Une fois كدير la demande كما قلنا عندك واحد العام باش يجاوبوك، في غضون هذا العام خصهم يجاوبوك باش هذا فيما يخص المرحلة الثانية. فيما يخص المرحلة الثالثة كما قلنا، في المرحلة الثانية une fois كدير la demande، الى جاوبوك في غضون داك العام، يعني كيصيفطوا لك واحد l'invitation باش دير la demande ديال CSQ، certificat de sélection ديال كيبيك. يعني ملي كتكون مقبول، كيكون ال dossier ديالك مقبول، كيصيفطوا لك l'invitation باش دير la demande ديالك. كيف ما تتعرفوا بالنسبة للمرحلة الثانية ديال demande d'intérêt، يعني ما كيكونوا فيها لا des frais لا والو، يعني كتكون gratuit، يعني كدير هذيك المرحلة كديرها gratuit. ولكن une fois كيتقبل لك ال dossier، كيصيفطوا لك واحد la trousse ديال les documents، ديال المسائل اللي غادي توجد باش تدفع la demande، ومن ضمنها كيكونوا les frais ديال كيبيك. هادشي هذا ما كان بالنسبة للمرحلة الثالثة. هادشي اللي قلنا في المرحلة الأولى والثانية والثالثة juste فيما يتعلق بكيبيك، parce que ملي كديروا la demande ويصيفطوا لكم l'invitation باش ديروا la demande ديال CSQ، يعني كتبدا واحد المرحلة ديال كيبيك. يعني لا ساليتو هذيك المرحلة ديال كيبيك، يعني كتوصلكم la CSQ، يعني هادي فقط فيما يتعلق بكيبيك. une fois كتوصلك CSQ، كتبدا المرحلة ديال fédéral. يعني باش تجي هنا ماشي فقط كيبيك هي اللي خاصها تعطيك الموافقة ولا تعطيك الورقة باش تجي، حتى الجهة ديال ال fédéral حتى هي خاصها تعطيك الموافقة باش تجي. ان شاء الله نديرو شي فيديو اخر على ال côté fédéral ان شاء الله. نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمة.